مرحبا بكم البنات في الفيديو تاع اليوم. الزولف لا كنت حذايين على فيديو بوساقيا. اما كتسواليم في لا فيديو بوساقيا هادسي غتخدم يكون تيونو موديل لا روب كابيل سامبل نغد يونو موديل تري سامبل. بوتيتر كنتي دي تبان كومبليكي مي ما في تخدم يكون تتواليم في بلي يسهل ماضي. في هذا الفيديو يا البنات راح ندير معكم هذا لو موديل اللي راكم تشوفوا فيه في الصورة. بوتيتر راه يبان لكم ان بو كومبليكي، بصح كي نبدا نفصلوه معكم راح تشوفوا باللي ساهل بالبزاف. كما راكم تشوفوا اما كتسواليم داين يسهلن ماضي. تاقي لا غوب يسعى الفولاغ ذي لي مونش ذي الفولاغ وينا شغل الفوضى داغن خدمت الفولاغ لي مونش تبغاثنت لليس مولات هاد لا غوب بغاتهم بالفولاغ. هذا هو الفولاغ اللي يجي معها لتحت كما راكم تشوفوا. واقي جور الفوضى ما كتواليمس نتا الفولاغ نوار لا ليست بغات هذه ليس الفولاغ نوار داكي هذه شوت. سانتور لا سانتور تاع لا روب اللي حابه دير لها لا سانتور دير لها، سينو سي با لا بين. اللي عندها هذيك السفيفات تاع القبايل سي با لا بين دير لا سانتور. فين يسعى تسفيف تستخدم السفيف سي با لا بين تستخدم لا سانتور اغيني. فوالا ايه تبع مثل لا فيديو انا ما ضافا كنتي تفهمها امي كتفصلوا مثل لا روباكي كنتي تفهمها. يفو ميو نفهمكم سور لو بابيي باش تفهموا مليح ونفهمكم طريقه الفصاله تاع هاد لو فولاغ. ما نبدا في الفصاله وفي لا فيديو نتاعي لا باس نقول لكم ولا نذكركم بالاشتراك في القناه وديروا لايك بور لا فيديو. وقبل كان نديرو لا فيديو ياكي هاكا لا ميثود مشى فصل في لا روباكي ولا شغيلي فكنتي تسكيفير طابوني مثل لاشين استخدم مثل لايك الى فيديو ياكي قيم مفد يدي. الوغ ايوا كي ند نخدم لا روباكي الى قا الساتان 2 متر 50 الساتان حواجغ ذاكي سعير 2 متر الفولاغاكي بور 2 متر 50 سنتيمتر بور لي مونش الباقي خدمه في الفولاغني هاك ذكرى لي غالون الصنفاكي لي غالون نمتير كل يوث ما كني تقرا توجور كل يوث تخدم لي غالون يتوالا يزدي عجبن لان بليزيور غالون ذي السواق ولا ذي ثحونه. اذا كما قلت لكم يا البنات عندي هنا 2 متر 50 تاع الساتان 2 متر تاع هذا لو فولا الى هذوك لي غالون اللي راكم تشوفوا فيهم وكل وحده تشري لي غالون اللي يعجبوها. كاين بزاف لي موديل تاع لي غالون وكاين بزاف لي كولر كل واحد تختار اللي الشيء اللي خرج عليها. هنا راني بديت في الفصاله تاع هاد لا روب ومن بعد نفهمكم فوق لو بابيي الطريقه كيفاش لي غالون قلت لكم كل وحده نوري لكم كيفاش تستفوا كامل هذوك لي غالون.
راني نمدلكم برك فكرة اللي حابة تخيط كيما هاد لو موديل. بغا اختي كان اون ايدي فين يبغى تستخدم ان كادو بور اون ماريي او بيان الى حبيتو ديروها كادو ل للشخص اللي عزيز عليكم. انا حبيت نمدلكم فكره بغي راكو تفكري اون ايدي فين بغا تفكر كادو مثلي ثمي وتماسه ما فين عزيز لنا كفلاس. سي سا لو موديل اختي تبروبوزير نكيلو ومن بعد كل يوث تخدم الموديل يتيولمن ذاكا انا كنت قليله التفصيله ومن بعد اختي تفهمها خير شوف لا نتوارقت وكنا تفهمت مليح. ومن بعد استخدم لا فينيسيون اي لونكولور ملي كنت تزيد ديجا لا فينيسيون لونكولور درت لكم ديجا لا فينيسيون تاع لونكولور ومن بعد نخليكم لا فيديو في لا ديسكريبسيون. درت ديجا موديل كيما هذا نخليكم لو ليان تاعو في لا ديسكريبسيون وسور رايح تشوفوه في فوق هذا ليكرون. شوفوا هذا لا فيديو اللي حابه تدخل وتشوف لو موديل تما الفصاله تاعها كيما هذا سوا. هنا فصلت لونكولور دو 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 دوفون كيف فصل لونكولور دو الدوفون ياك لونكولور دو دو كيف نسن كوم لا كليونت ما حبتش يكون زعما ما حبتش تبان او نيفو دو دو. جاب لها ربي زعما يجي عريان شويه درت لها هاد لاستوس ني راكونت لونكولور لو دو ياك دو الدوفون فصلتن كيف كوم لا كليونت فغارا ديفان زعما فغارا تبان بزاف او نيفو دو دو خدم غاس طابلاك ثني ذي الدو. ثورا قليل حقا دار روستف لي غالون تواليم تبدا سي لونكولور كما راكم تشوفوا راني بديت نستف لي غالون. بديت دابور بلونكولور قبل ما نخيط لي كوتي تاع لا روب هكذا تبداو هكذا ابلا وين كاين لي بوينت هادو دو ميليو تكروا و يا لو كروازمون ديروا دي بتي بلي بور لي غالون هاد باغ اكزومبل كيما هذا كي تلحقوا هنا الانترسيكسيون هادي ديروا ان بتي بلي باش ما لو غالون ما كيفاش نقول كيما راكم تشوفوا راني درت هنا ان بلي باش لو غالون ما يتكمش ما كتسواليم ما دوضم ثروان دات لانترسيكسيون اون بوينت كم ثاقين تلمست اتخدم في ان بتي بلي اما كاد تسواليم خمغاس ان بتي بلي باش غالوني ودير في ذرا ايمانيس هذه لي ابلا ويشمشاره اي بيان سور ما كنت زرام ثوكلي غالويا كي هراوان ناس ندنانو نسعدي لا دوزيام كوتور كي نكمل بلونكولور ما ساليغ لونكولور خمغاسا كلي غالون اينس غاد كملغ هذا عمرغ لو با نتقندورت كي نكمل بلونكولور نعمر لو با تاع لا غوب نغلق جهه وحده تاع لا غوب ندير لها لوغلي ومن بعد نستف لي غالون نستف لها لي غالون اما كي نكتي دنيغ اغلق غيوث الجهه لا غوب السوفي لي اسخدنا لوغلي هذا عمرغ لا غوب اينو وكسار ذي البا ذوامي شارع غلقا الجهه النظام لا غوب تبع مثل لا فيديو تواني مثل مشارع تسيد نخدم.
هذا هو لو با تاع لا روب. واقي إذ البا نتقندور من بعد ميستفى لي قالون إنس. اذا راح نحبس هنا لا فيديو ونكمل ندير لها الجزء الثاني ان شاء الله، باش ما يكونش بزاف طويل هذا الفيديو. وفي الجزء الثاني ان شاء الله راح ندير لكم طريقة الفصالة وطريقة خياطة هذا لو فولاغ، ونكملها معاكم وتشوفوها فوق المانكا ان شاء الله. اذا هذه حذاينا ما كوكتي دنيغ سي اوبليجي تحبسها لا فيديو ذاكي كان باش تيلارا تزيفت مليح وتدي قوتي مثلا السيكس تخدمها لا فيديو تيسناف ذا كمل اتكملها كنتي تفهمها ذيك سمكها تفصلمت لي ديتاي وذوامي راه تخيضمت الفولاغاكي تجي كنت ذي لهنا ارتكلت نظن ان شاء الله الجزء الثاني لا فيديو. باي باي ثاني ميرت.